صاحب نفسك ترتاح، ما انت ياما عرفت ناس فرحك غالي عليهم ودمعك عليهم رخاص، بيفننوا ازاي خونه ويجرح، انت الذبيحة وهم فيك بيدبح، سايبين جروحك كل جرح في مطرح، والجديد بيفسروه بنفس المقاس. الحياة وسط البشر بقت مملة، وكل واحد يعرفك عارفك لإما منك يستفاد أو يستغلك، لإما يبعد عن طريقك سنة سنة. المصالح هي اللي داخلة في كل حاجة، لسه طيب لسه عايشها بسذاجة، محطوط عليا من الصغير والكبير، إنسان رصيده في دنيته ما عملش حاجة. بعد اللي شفته في دنيتي آخر قراري، صاحبت نفسي وقلت أعيش وحدي بمراري، مش هآمن للي عاش يذل فيا، ومن النهاردة خلاص يا دنيا ما بقتش شاري، والحياة وسط البشر بقت مملة، كل واحد يعرفك عارفك لإما منك يستفاد أو يستغلك، لإما يبعد عن طريقك سنة سنة. وآه يا